أغلى دبابة في العالم، تدمر الأعداء تلقائياً وتنافس أفخر الدبابات الأمريكية. صعدت بسرعة الضوء وتسعى دول عربية اليوم لامتلاكها، تركع وتقف وتنفذ مناورات عجيبة. كورية تعمل مصر على تصنيعها، طورت بأياد محلية حتى باتت محط أنظار الجميع. دبابة النمر الأسود القاذفة العجيبة، وضعت لها كوريا الجنوبية كل الإمكانيات اللازمة لتنجح في النهاية بإنتاج أحد أفخر أنواع الدبابات في العالم. هي دبابة K2 بلاك بانثر أو النمر الأسود. بدأت فكرة تصنيعها ضمن مشروع XK2، وذلك بالاعتماد على التكنولوجيا المحلية بشكل كبير. انطلقت عملية تطوير الدبابة في العام 1995، لكن كوريا الجنوبية لم تحصل على النموذج الأول لها حتى العام 2007، حيث تم الكشف عنها رسمياً، وباتت اليوم من بين أكثر دبابات القتال تقدماً في العالم، إذ تتفوق على جميع الدبابات التي تمتلكها كوريا الشمالية أو الصين. يضاف إلى ذلك أنها تعتبر أغلى دبابة قتال حتى اليوم، متجاوزة العديد من الدبابات الحديثة والمتطورة. ولكن ما هي قدرات النمر الأسود؟ ولماذا منحت كل تلك الصفات وتسعى الدول لامتلاكها؟ تستخدم الدبابة الكورية مدفع رين ميتال 120، وذلك بمساعدة مثبت قائم على الليزر، كما أنها مزودة بدروع تفاعلية متفجرة مصممة لتشتيت الصواريخ العادية وحتى الصواريخ المضادة للدبابات. كما أن الدروع الأمامية لها مقاومة للضربات المباشرة من قذائف الدبابات من عيار 120 ملم. كما جهزت بنظام حماية نشط مع نظام للإجراءات المضادة. وتستخدم الدبابة رافعاً آلياً مشابهاً للرافع المستخدم في دبابة القتال الفرنسية لوكلارك، إذ يقوم بنقل وتلقيم قذائف المدفع، مما يقلل أعداد الطاقم، وهي الميزة التي لا تتوافر في معظم الدبابات الغربية. وأكبر ما يميز الدبابة الكورية أجهزة الاستشعار والأنظمة الدفاعية الوفيرة، والتي من ضمنها رادار عالي التردد وأجهزة تحديد المدى بالليزر والكاميرات الحرارية. كما أن لديها نظاماً متقدماً للغاية للرصد، مما يسمح بتعقب واشتباك ليس فقط دبابات القتال الرئيسية، بل طائرات الهليكوبتر والطائرات بدون طيار التي تحلق على ارتفاع منخفض أيضاً، إذ يعمل ذلك النظام على توجيه المدفع تلقائياً للهدف، مع ميزة التعرف على مقاتلات أو دبابات العدو أو الصديق، وذلك لضمان عدم إصابة الأهداف الصديقة. كما يمكن لنظام الرصد بها اكتشاف وتعقب وإطلاق النار تلقائياً على أهداف مرئية بحجم السيارة دون الحاجة إلى أي مدخلات من مشغل بشري. ويمكن للمدفع عيار 120 ملم إطلاق مجموعة متنوعة من الذخائر، وهو متوافق مع جميع مدافع دبابات الناتو القياسية. وتعمل أجهزة استقبال التحذير بالليزر والرادار في النمر الأسود على تشغيل نظام الحماية النشطة، إضافة إلى أجهزة التشويش على الرادار وإطلاق قنابل الدخان متعددة الأطياف تلقائياً لإخفاء الدبابة من الأسلحة المرئية والليزر والأشعة تحت الحمراء. الدبابة الكورية التي تثير إعجاب الجيوش والدول لا تقتصر مزاياها على ما ذكرناه، بل لديها مزايا إضافية تجعلها مبهرة للجميع. فهي من الدبابات القلائل القادرة على ضرب قذائف تهبط بالمظلات، وهي قذائف KSTAM، وهي ذخيرة الهجوم الكورية الجديدة، والتي تعتبر من القذائف الذكية، حيث يتم إطلاقها من الدبابة، وبعد ذلك لا يوجهها قائد الدبابة ولا يتحكم بها، بل تتوجه نحو الهدف وحدها، إذ لديها نظام توجيه خاص بها، وتساعدها 4 زعانف استقرار تتوجه نحو الهدف عبرها. وفي مرحلتها النهائية
تنشر القذائف مظلة وذلك لإبطاء سقوطها لكي تتعامل بدقة مع الهدف. ويبلغ الحد الأقصى لذلك النوع من القذائف 8 كيلومتر. كما تتميز الدبابة الكورية النمر الأسود بتعليق مميز، وهو عبارة عن تعليق هوائي مائي شبه نشط يمكن قائد الدبابة من التحكم في كل عجلة بشكل منفرد، مما يسمح لها بخفض مستواها أو بالمعنى العام الجلوس، أو رفع مستواها بشكل مشابه بالوقوف أو حتى الركوع أو الاتكاء في أي اتجاه بما يتناسب مع الموقف التكتيكي، ويمكنها من اجتياز الأراضي الوعرة بسهولة. كما تقول كوريا أن نظام التعليق هذا أسهل في الصيانة مقارنة بالنظام التقليدي، يضاف لذلك أنه نظام مزدوج الأداء بحيث يمكن تعديله من أجل سفر أفضل وتحسين أدائه على الطرق الوعرة أو الطرق. كما تم تجهيز النمر الأسود بمجموعة أدوات للخوض العميق في المياه لتمكن المركبة من عبور الأنهار وغيرها من عوائق المياه التي يصل عمقها إلى 4.2 متر. ومع كل تلك المزايا لا تزال كوريا الجنوبية تعمل على تطويرها أكثر، حيث اختبرت كاتمات الصوت على الدبابة، إذ تم وضع كاتم للصوت في الجزء الخلفي من الهيكل من أجل تقليل ضوضاء المحرك مما يقلل فرص اكتشافها. كما أن المدفع الرئيسي للدبابة فعال في التصويب أثناء السير فوق التضاريس الجبلية. المزايا الكثيرة والمبهرة جعلت جميع مواقع وخبراء الأسلحة يقارنوها بأفخر أنواع الدبابات الأمريكية، وهي دبابة الأبرامز في نسختها الأحدث M1A2، والتي تتشابه النمر الأسود معها في الحماية. ولكن الدبابة الكورية الجنوبية أخف وزناً بشكل ملحوظ من الأبرامز، حيث يبلغ وزن النمر الأسود 55 طناً مقابل 62 طناً للأبرامز. ويعد الوزن الأخف ميزة مهمة في الدبابات إذا تحقق مع نفس مستوى الحماية والأداء. وعدد أفراد الطاقم 3 في النمر الأسود مقابل 4 للأبرامز. أما عن السرعة القصوى فتصل لدى النمر الأسود إلى 70 كيلومتراً بالساعة مقارنة ب 67 كيلومتراً بالساعة للأبرامز. وقد أكدت كوريا الجنوبية مراراً أن دباباتها النمر الأسود أكثر تطوراً من الأبرامز، ولكن الأمريكيين يقولون أن الترقيات التي دخلت وستدخل على M1A2 أبرامز ستجعلها أفضل دبابة في العالم. ومع ذكر أبرامز فإن مصر تقوم بتجميع عدد كبير من هذا النوع من الدبابات، ومؤخراً ظهرت تقارير عدة تشير إلى نية القاهرة تجميع الدبابة الكورية على أراضيها لتحمل بذلك شعار صنع في مصر، وذلك ضمن تجربة جديدة لمصر سبق وأن نجحت معها مع الدبابة الأمريكية. فهل نرى الدبابة الكورية قريبا بحوزة الجيش المصري وحصريا بصناعة مصرية؟